لعنة الجماهير تضرب الكرة المصرية حتى الآن. لا يعلم أحد هل ستشارك الجماهير وتحضر المباريات أم ستظل الساحات خالية فارغة من الجماهير. أحبابنا وأعزائنا وأحباب تيكي تاكا، أهلا بكم معنا في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النادي الأهلي بعد الخسارة من اتحاد العاصمة الجزائري وخسارة لقب السوبر قرر التصعيد الداخلي. الأهلي لن يمزح مع أحد بعد اليوم. الأهلي يقرر التصعيد الداخلي ويرسل خطابا آخر لاتحاد الكرة يطالب فيه بعودة الجماهير. اللاعب الأول في الكرة المصرية خلينا بقى نقول ان الكابتن محمود الخطيب مش بس حاول ان هو يصعد الموضوع ويتكلم على عودة الجماهير، لا هو كيان النادي الاهلي نفسه انتوا عارفين ان ما بيشتغلش صح بدون الجماهير. الجماهير هي العنصر الداعم الاول للنادي الاهلي، فكون ان هم بيحرمونا من الجماهير اكتر نادي غير مستفيد هو النادي الاهلي. اكتر نادي بيتدمر من الموضوع ده هو النادي الاهلي، على الرغم من ان هذه اللعبة لم تؤثر على مسيرة النادي الاهلي الا في موسمين اللي هم الدوريين اللي اتخذوا من النادي الاهلي، وكانوا بفعل فاعل وبحكام غير اهل بالثقة وبحاجات تانية مش عايزين نتكلم فيها كتير. لكن خلينا نتكلم على طول في تشكيل النادي الاهلي اليوم امام نادي المصري البورسعيدي، واللي الاهلي النهارده عاوز يبدا الماتش بقوه، عاوز يصالح جمهوره من الخساره الاخيره، عاوز يقول لهم انا الاهلي. خلينا نقول ان في حراسه المرمى كابتن محمد الشناوي اسد افريقيا، خط الدفاع علي معلول، محمد عبد المنعم، محمد هاني، وياسر ابراهيم. في خط الوسط مروان عطية، اليو ديانج، وإمام عاشور. اللي يا كابتن محمد يا فاروق، إمام عاشور في التشكيل اهو، لا مصاب ولا تعبان ولا اتخانق مع كابتن الشناوي زي ما انت قلت، والمشدة ومش مشدة والعتاب حولته المشدة وجبت كلامه. والمصيبة بقى يا كابتن محمد يا فاروق ان حضرتك بتقول ان اللعيبة وهم في اوضه اللبس. حضرتك عرفت منين ساعة الماتش اللعيبة وهم في اوضه اللبس؟ هو حضرتك حاطط جاسوس جوه اوضه اللبس، ولا حضرتك حاطط لهم مايكات ولا ميكروفونات في الشرطات بتاعتهم مثلا، ولا حضرتك عامل ايه، ولا حضرتك مخاوي؟ ما هي ما فيهاش غير الثلاثه دول. يعني قول لنا حاجه من دول تقول لنا انت ليه بتقول الاخبار دي وبتقول اخبار غير صحيحه على النادي الاهلي. طيب يبقى كابتن امام عاشور موجود اهو في تشكيل النادي الاهلي في خط الوسط اليوم، وهو مش مصاب ولا في اي حاجه زي ما الكثير من يدعوا الاهلاويه ان هو امام عاشور مصاب. وفي خط الهجوم بيرسي تاو، والوافد الجديد اللي بنتمنى له كل التوفيق أنتوني مودست، ورضا سليم اللي كلنا شفنا في الماتش اللي فات ان هو عمل ماتش جميل جدا ينقصه فقط الانسجام وفهم بعض هو واللعيبه، ومحمد هاني يفهموا شويه علشان يطلعوا يعملوا دوتوهات كويسه ويتعملوا ثنائيات كويسه، ويبقى في ضغط ان شاء الله قوي على المرمى باذن الله. طيب خلي بالكم انا مش هطول معاكم في الحلقه دي، انا طالع بس معاكم كده قبل مباراه الاهلي نتكلم عن بعض الحاجات السريعه. والمره الجايه يعني الحلقه بقى بتاعتنا ان شاء الله هتكون في اللايف بعد ماتش الاهلي مباشره باذن الله، هنطلع مع بعض لايف. اتمنى تنوروني وتشرفوني، وما تنسوش اللايكات والشيرات والسبسكرايبات يا اهلاويه يا حبايبنا، عشان الاهلاوي للاهلاوي سند وبنحبكم. نخش بقى على طول في قضايا المعزول التي لا تنتهي ولا تخلص ابدا، يعني ما بتخلصش بعيد عنكم، في سب كابتن الخطيب وكابتن احمد شوبير. تصدر المحكمة الاقتصادية اليوم حكمها في 3 طلبات رد مقامة من مرتضى منصور المعزول رئيس الزمالك المعزول بحكم قضائي ضد هيئات محاكمته في 3 قضايا سب وقذف. طبعا حضراتكم عارفين ان المستشار محمد عثمان محامي النادي الاهلي كان وحامي دلوقتي كابتن محمود الخطيب كان تقدم ببلاغين لسيادة النائب العام في 7 و9 سبتمبر سنة 2022 عن نفسه، يبقى عن نفسه وبصفته وكيل لكابتن محمود الخطيب، بيتهم فيها المعزول بارتكاب جرائم السب والقذف في حقهما ونشر
أخبار كاذبة وإساءة استخدام مواقع التواصل الاجتماعي لنشر هذه الجرائم. يبقى المستشار محمد عثمان ما بيسكتش على شتمته ولا إهانته ولا إهانة كابتن محمود الخطيب، وهم دول الأهلاوية اللي مش هيسيبوا حقهم، ومش بالكلام يا معزول ولكن بالقانون الذي المفروض تدعي أنك تعرفه، ولكن يعني يرى الجميع أنك لا تفقه فيه شيئا ولا تعرف غير السب والقذف واتهام الناس بالباطل. إيقاف 6 شهور في انتظار أحمد أيمن منصور وأحمد عيد من اتحاد الكرة لو ثبت إن هم مشيوا من نادي الزمالك وهم مرتبطين بعقود سارية. إيه اللي حصل في قصة أحمد عيد وقصة أحمد أيمن منصور في عجالة وسريع جدا؟ قصة أحمد عيد وقصة أو أحمد أيمن منصور إن هم رجعوا نادي الزمالك بعد انتهاء الإعارة بتاعتهم، وهوبا فجأة وبدون أي مقدمات حصل إيه؟ حصل إن كابتن أحمد عيد كابتن أحمد أيمن منصور مشيوا من نادي الزمالك ورحلوا من نادي الزمالك بشكل مفاجئ. طب رحلوا ليه من نادي الزمالك بشكل مفاجئ؟ يعلم الله. ولكن أثناء رحلهم كان الزمالك موقوف قيده، ففي الوقت ده لما يكون نادي الزمالك موقوف قيده هيحصل ايه؟ هيحصل حاجه واحده بس، الناس دي مش هتلعب، فالناس دي لن تقبل ان هي تكون موجوده في النادي وعباره عن صور، فرحلوا الى نادي المصري البورسعيدي. اتحاد الكوره بقى ارسل خطاب لنادي الزمالك اليوم ان هو بيقول لهم ان يوم الاربعاء ميعاد الجلسه المحدده في النظر في شكوى نادي الزمالك ضد احمد ايمن منصور واحمد عيد للتوقيع لانديه اخرى، طبعا اللي هو نادي المصري البورسعيدي بعد زي ما قلنا لكم ما رجعوا لنادي الزمالك، وبينتظرهم لو كانوا راحوا نادي المصري وهم مرتبطين مع نادي الزمالك ايقاف لمده 6 أشهر. في نهاية حلقتنا ما ننساش اللايكات، الشيرات، السبسكرايبات، وما ننساش بالله عليكم انكم تحضروا معانا اللايف النهارده بعد انتهاء مباراة الاهلي مباشرة ان شاء الله. هتنورونا وتزودونا وتكترونا، بنحبكم وبنحب الاهلاويه كلهم والزملكاويه برضو كلهم اخواتنا وكلنا اخوات، وخلي بالكم من نفسكم عشان احنا بنحبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.